قولي حبيبتي دا اسمعك. الكلية مسوين مسرحية واريد اشارك بيها. مسرحية؟ ايه. وين تنعرض هاي المسرحية؟ يعني بالكلية، وين؟ المسرح الوطني. يا حبيبتي قولي لي لابوك اني لا حلوة لا اربع. مو اني جاي احكي وياك لانه لسانك الحلو اللي راح يقنعه. لساني الحلو. حبيبتي تعرفين ابوك كل زين يحب التمثيل، بس ما يريد من عندنا اي واحد يصير ممثل. تعرفين اني صوتي قد حلو، ما يخليني اغني، اني لو اغني اصلا اطيح الطيور من السماء، بس ما دا ينطيني فرصتي. ماما هسه انا جاي اسالك عن مآثرك الفنية، جاي احكي عن يعني قصتي اني، اريد تساعديني. ولك مآثري الفنية شنو؟ خلي ابوك يفيدك. ماما لا تزعلين، انا زعطوطه ما افتهم. اي ما افتهم. امشي. لو فكرت كما أفكر، سل نفسك أيفضل الإنسان العرش وما يحيط به من الألم والموت على الأمن والهدوء؟ أما أنا فأوثر سلطان الملك على أن أكون ملكا، وأرى أن ذلك شأن الناس جميعا إذا عرفوا كيف يحدون من شهواتهم. لو فكرت كما أفكر، ولكنك لا تفكر كما أفكر. لماذا؟ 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 حلم هذا، حلم هذا يا ملك، انك تنظر من خلال اياد. همزه لقيتك هنا. لا تقاطعني. شنو بدي اكمل هاي مال اوديب. يا اوديب تعصر بنفسك، هذا وشك دمار. ايش بيك؟ عوف اوديب، انا جايب لك خبر يسوى فلوس. شنو بالله الخبر؟ وخليتني قطعت مال سلسلة افكاري. شنو؟ بعد ما تشتري فلوس. شلون بالله؟ لقيت لك مخرج. ابداع السعودي. ودعتك. وين لقيته؟ بغراض ابويا القديمة. شنو وين لقيته؟ اقول لك مخرج حقيقي، مخرج عنده مسلسل راح يعرضه ويريد بطل للفيلم. شنو عنده مسلسل ويريد بطل الفيلم؟ عنده فيلم لو مسلسل؟ تناسب على روحك لو علي. لك بابا مخرج صدقي صدقي. من صدق؟ طبعا. هذول اللي يقولون اكشن. وتوسلت بيه قلت له سعد فدوى اروح لك قول اكشن قدامي حتى اصدق. وقال اكشن. ايه شلون قال؟ قال اكشن. هذا خاف عطس. لا قال اكشن. يعني مخرج من صدق؟ مخرج من صدق ووايد ممثل. اي اقول لك بس المخرج الحقيقي يعني عنده معاناة حقيقية، ينولد من رحم المعاناة. ما المعاناة عنده معاناة. لقيته بالمسطر بساعة الطيران، اكو اكثر من هالمعاناة. مخرج بالمسطر جاي يدور على كرباس. كومبارس. هذا الظاهر من المدرسة الواقعية. لا بيتهم بالبتاوين، انا ادلل. اليو يوان الياء، ايه شفتها. اليو اشوفك بال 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 شو هلا جدو. هلا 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 حمده. ايش في خفت جدو؟ شنو؟ غرفة قافل. شنو خير؟ اصدقاء جدو. ليسمعوك ليسمعوك. لا عادي ما حد سره كبير. اي طالع اليوم. شنو؟ يما فدوى الله، شنو الشيالات والكفله؟ اكيد اليوم متواعد. ملعون. على ابو طالع، منو ملعون؟ انا ملعون. ايش رايد؟ جدو ايش قد تحبني؟ الله، يعني احبك اكثر من ابوك بمليار. ايش عندي غيركم اني؟ انا لو مو انتو ابوك يخليه بالبيت. حبيبي زين، يعني هسه اي طلب اريد تنفذ لي اياه. لو تطلب عيوني تاخذهن. جدو بدي اصير ممثل. قوم لك، قوم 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 قوم. ليش؟ شنو تمثل لك؟ تعوف دراستك على مود التمثيل؟ غير اطلع على ابويا فنان ومشتهر ومعروف. ابوك فنان ومشتهر ومعروف؟ طبعا. هذا يا طلي قال لك. ها؟ امي. امك من طيح الله حظي لان خلفت امك، ايه؟ وطيح الله حظي لان امك خلفتك وزوجة ابوك. ولك بابا يا تمثيل، ابوك كجا مرحبا ويا التمثيل. جدو شنو؟ ما اسمع لك. ها؟ ابويا ممثل كبير. كبير؟ قبل 25 سنة ابويا طلع، والناس قامت تاخذ وياه صور وتواقيع. واقيع؟ ايه. لك هاي قشمرك ابوك بهالحكي؟ ولك ابني هو قبل 25 سنة صدق طلع بالتلفزيون. ايه. بس شخذ يا شخصية؟ يا شخصية. شخصية الجاحظ. منو؟ الجاحظ. الله. لا مو جاحظ والله اتذكر، ابو الجاحظ. ابوه؟ ابوه لحية. احلى منه هذا ابوه. وشوارب. إيه؟ وشيب. إيه؟ وعكازة. إيه؟ طلع بالتلفزيون، لك ما حد عرفه، حتى جدك ابو ابوه من الخجل مات، بيبيتك ماتت. يعني جدي من شافه مات؟ طبعا. لا انت لحد الان ليش عايش؟ لك تريد تموتني؟ لا يعني انت مو نفس العمر. لك هو المهم جدو يعني شلون طلع ابوي؟ لك طلع دقيقة وليدي، دقيقة بالتلفزيون كلها زت وراح. شلون؟ زت وراح. والله يدعي البطيء. الله ابوي ابو الجحل. عافية هسه عجبتني، يصير مؤدب. جدو هذا ابوي ده ابو سمونتي. اماني قوم قوم منا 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 اطلع اطلع جي. بسم الله الرحمن الرحيم. تذكرين حينما سلبوا أرضي وأبقاري، كان طفلي الصغير لم يتجاوز بعد إلا بضعة أشهر. حينها ذهبت إلى حارس اسطبل ابن الحيطم ليعطيني بعضا من الحليب، فأدخلني الاسطبل يعطيني حليبا. اياد ايش اياد؟ اياد شبيك؟ تمثيل. ليش التمثيل؟ خوف انت عبالي صار بيك صرع. لا صرع، ما يعني وصلت للذروه. يا ذروة اكو تمثيل هيك. بابا دير بالك على نفسك، يروح وشك دمار، تغف كليتك. شو معرفكم انت؟ تعرف تمثيل انت؟ تمثيل ايه. هاي مو مال ليلى والذئب؟ يا مال ليلى، هاي مال ليلى والذئب؟ ايه لا هاي مال عدنان ولينا. بابا ما يصير هيك، دير بالك على نفسك، تعصر وهاي. شو شفت من دي؟ قوم قوم. عصابة؟ لا يا عصابة. اجى المخرج، اجى المخرج قلت لك عليه، هذا ابو شعر ابو مناظر. هذا ابو ليلى ايش هو هذا؟ ايه اقول لك هذا شو كنا خبل. انت مو تقول فنون جنون؟ هو اهلا اهلا استاذ شاكر، اهلا اهلا وسهلا، اهلا اهلا. استريح استاذ. الله بالخير. الله بالخير. الله بالخير. لا مخرج. طبعا استاذ شاكر بداعه، عارفك استاذ اياد بطل الفيلم مالك الجديد. شاكر خراعه؟ بداعه. اني نعم شاكر بداعه. نعم استاذ. شنو شاكر خراعه؟ لا لا هذا البطل؟ هي البطل هو استاذ. هذا البطل. وجهك photogenic استاذ. رجلي نعله رجلي استاذ. وجهك فوتو. اسف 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 حبيبي، اسف حبيبي. كسر رجلي. وجهك photogenic. اعطيك البطولة. انت ممتاز بالكاميرا، الكاميرا تحبك، الكاميرا تحبك. تحب الكاميرا. نعم. هذا معقولة ما مشارك مال طفر زانه بريء؟ ليش؟ شو يقمز. ايه هو هيك هو هيك. يشبه. انفعالي انفعالي بشغله. زين هاي شراعينا مو مال مخرج. ما ليش؟ كنا بغيز بلاده. بس ايش عليك بيده؟ اقول لك انا ما شايفه بالوسط. لا لا هو ما يقعد بالوسط، دائما يقعد بالطرف القهوة مال. مو على القهوة، يعني بالوسط الفني استاذ. ما شايفك يعني ولا زغرا بيك، ما ملتقين قبل بالوسط الفني وقهوة ابو ناطق ما جاي. حبيبي اسم الله اسم الله. لموله لمله. اسمعني انا ما ادور مشاكل. مطلوب انت مطلوب عليك دين تريد تسدده، انا لملك خير شبيه. حبيبي انا ما التقي، ما ادور مشاكل ولا احب المشاكل. صح. الغيبة والنميمة. انا تلقاني بالاماكن البسيطة. المسطره مثلا. طبعا هذا واحد من الاماكن البسيطة. نعم نعم. تبحث عن شخصيات بسيطة، لان المدرسة الواقعية شو تقول؟ لازم انت تكون واقعي بكل شيء، بادائك، بالتقنيات، بالاشياء، بالبساطة. البساطة جميلة. كنا فارس لقادير ماكو. فارس لقادير منو؟ طيشيش هذا ابو السيف. متأكد منه مخرج؟ زورو. اقول لك مخرج وخريج جامعة اكسرفوت. حبيبي هذا من زمان، اكسفورد من زمان. اكسرفوت؟ اكسرفوت ايه. ليش ما تفوت تطلع برا احسن لك؟ ليش؟ اسمها اكسفورد. شنو غيره اسمها؟ هي هاي اسمها اكسفورد. اسمها. شرفتنا استاذ. حبيبي حبيبي. ايش تشرب؟ اجيب لك يعني محروق الصبع شكله مو مال. لا هو يشرب شاي بسيط. شاي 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 يا مان شاي واحد شاي واحد. اكشن اكشن شاي شاي اكشن شاي. هو هذا من اكشن. صح. حقيقة أنا حكيت للاستاذ شاكر عن فنك وابداعك وطاك البطولة. انت وجهك photogenic. فوتو شنو؟ photogenic. استاذ هاي صار 7 مرات قلتها، بس هاي ما عندك واحدة ثانية؟ يعني انت الكاميرا تحبك. الله يحبك. الكاميرا تحبك ونعطيك والله انا فرصة ما عمرك هاي. ما عندي عداوات ويا العالم، هم احب الكاميرا. المهم انت ايش قلت؟ والله غير اول مرة يعني اقرا النص وبعدين ارجع له جواب. شنو؟ لا فصل، شو تقرا النص؟ شنو تقرا؟ صاير الفيلسوف التاريخ، هذا الكتاب صار لك 10 سنين ما قاري، ما مكمله. لك فيكات مال نجوم، ايش بيك؟ فيكات مال نجوم، قلب علي حل فخراني. وهذا عمي وهو يصير حاجز بيناتنا. بابا انت احكم. احكم لكم، احكم عمو. احكم بابا. احكم، صير الحكم. شو سويتوني طابوقه؟ واحد يشمل للاخر. صارتني عصبي وخليتني ما اعرف اتصرف. بابا. هش هش، من انا موجود ما تحجون. بابا غير. انا هنا لي قيمة بالبيت، مفهوم؟ شنو هالمناقر؟ يعني شلون اياد؟ كافي كافي، ابدا عيش عيشه مرتاحة، كافي. اسمع اسمع، خل شو اسمع؟ احكي. وانت احكم. بابا. نعم. تقبل اياد يرفض بنته تمثل بمسرح الكلية وهو يريد يمثل بالتلفزيون؟ اي هاي شغله وذي شغله ثانية ما لها علاقة. بنتي طبعا ما اقبل، بنتي مثل بنتي شو يقولون علي العالم؟ بنتك طلعت بالمسرح. لك بالكلية. كليه وشوفوها طلاب. ما يخ- عافية، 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 عافية. وعمر المراهقة يما، هذا العمر اللي يخوف. صحيح صحيح، شريف وابن عوادم، انا على مود هاي المميزات احبك، بس تدري، بس تدري. وليش هو مو مراهق يطلع بالتلفزيون؟ بس طيح الله حظه بهاي الشغلة، ما يخالف ابني، ما يخالف، ما يخالف، بس ادري. هذا كافي. clear؟ كافي، شنو clear؟ شنو clear؟ هذا اللي يسوي مرة رونالدو يسبح بيه. بس احنا برونالدو لو بنتك، هو له حق بنتك ما تمثل، وما له حق هو يريد يمثل. لا عمو، ارجوك، الله يخليك، الله يخليك، انا التمثيل يسري بدمي، ما اقدر اعوفه. ليش وقت؟ لا لا تصير حجر عذره بطريقي، لا الله يخليك، انا ما حد يقدر يمنعني، ابوي راد يمنعني من التمثيل، لا يا بلا. شنو هاي؟ والله ما اقدر. وانت لا توقف حجر عثره بطريق اولادك. لا لا. يلا قلبوا البيت حجار، قلت هاي الشغلة عيب وما تصير، وعيب وما تصير، وهاي هاي نهايتها. عمو، انت لا تصير حاجز ومانع امام طريقي. انه قلب ليها سيطرة. لك بابا استحي على عمرك، ولك عندك اولاد، لك هذا ابنك راح يعوف الدراسه، بنتك راح تعوف. الفن ما يعرف عمر عمو. طبعا. شلون؟ الفنان ايه. ابد العمر ما يحدده. الممثل على المسرح يموت، يموت وهو واقفا مثل النكيل. اذا كان ممثل. لا استطيع ان اترك خشبه المسرح. شنو؟ التمثيل يسري في عروقي. عروق؟ ادخل يا مولاي، اجل ادخل ادخل، هاي بالفصحى. ايه. يما شلونك؟ يوم جبت لك الاكل وجيت تاكلين بلف عافية. شنو؟ هاي محله شعبية. إيه. شوف اياد. يا شيخ، ادخل الشق يا شيخ. شنو؟ دش دش، هاي بدوي. بدوي. شوف اياد. اقول لك يا معلم، ما هو الحكاية كده كده يعني. مصري مصري معلم. مصري. يا معلم بس. yes، of course، somebody here. اقول لك. انجليزي. كامل قواك العقليه. طبعا. خبل. لازم احفظ لغات ولهجات، شلون يجون؟ ولك انت ايش مثلت؟ هو ابو الجاحظ وما حد عرفك. غير شنو أنت؟ تاريخ ولحيه، لين وصلوا اللحية. جراح. حتى مو قالت امه هذا منو يخرع. شوف اياد، لو الكل يمثل بهذا البيت لو ماكو تمثيل. لا ماكو حكي. هش، انه الكل يمثل؟ لك اني ما اقبل. عمامك اذا سمعوا وقرايبك شلون؟ شلون؟ ما حد يمثل، يعني ما حد يمثل وسمعوا الكلام. بس عمو الله يخليك، انا حكيت وين المخرج؟ قلت لا ود نجي هنا نصور. هلا هلا هلا، شو ما لبيتي؟ شو ما لبيتي؟ شلون تحكي ويا المخرج بدون علمي؟ ها؟ انا ما اوافق. ليش عمو؟ ما عيب عيب. ما راح نسوي شيء، يعني النصبه الرئيسية مالتي بس هنا. ولك هو اكو اكبر نصبه هو انت، اكو نصبه غيرك؟ لك عيب بابا، اني اذا اخوتي ولد عمي جوي شو يقولون علي؟ شو يقولون علي؟ ما اقبل. حرامات، عاد قلنا نستفاد، قالوا يدفعون باليوم 1000 دولار. 1000 دولار بابا، 1000 دولار. باليوم؟ إيه، مو مشكله، هي كل شيء بالقسمه، صار ما مقسومتنا. لا لا لا، وين تروح؟ البيت ابو سلام. يا ابو سلام، عمك موجود، تروح البيت. انا موافق موافق، خلي يجون خلي يجون. ها صدق؟ خابرهم خلي يجون. وهم اقول له بلكي كنا الادوار الثانوية الحمندش السيمه. إي. يعني وياي، لان انا عيني عليهم. سعودي استفاد. ايش قد يطول الممثل؟ 200 300 دولار. على المسلسل؟ لا، مشهد. مشهد؟ يعني شنو مشهد؟ يعني اذا عندك خمس مشهدات. اي مشهدات؟ إيه، يعني ذاك الحساب 10 جزء 20. اذا 20 مشهدات. إيه، 50. انت احسن. خلي يمثلون، خلي يمثلون. اياد احكي، خليني انا همي. انت لسه قلتي شو تمثلين؟ بابا. اعطيني حصوه، اعطيني حصوه. العفو العفو. بس زيادة زيادة لك، انت شنو من بشر؟ بابا توسط لي عافية. يا وليدي خلي تمثل، شكو بيها؟ شكو بيها؟ لا تقف، إيه لا تقف طريق شو اسمه هذا؟ حجر. حجر حجر. واني هم امثل. اي هم وياكم الدور. ايش قلت؟ ان شاء الله احكي ويا المخرج. الله كريم. الله كريم ان شاء الله. ها سعودي حبيبي. شنو؟ بعد ما اوصل. على شنو توصلني؟ يعني ما اريد تفشلني قدام هذا المخرج، هذا مرعوص. يابا حفرت للناس، انا عبالي صعب التمثيل، طلع سهل. لا لا لا، لا تقول سهل، ترى هذا اللي يقول سهل يعني معناته كل شيء ماكو، مستسهل الشغلة بعدين يغلط يوقع بيها. لا لا دعتك حفظت للناس، اكلته وشربته. ايش عبالك لحد؟ شلون والله ست ايش راح تقول؟ اني اول ما ادخل للبيت اشوفك واقول لك اجي اجي. شنو اجي اجي؟ هو مكتوب، مكتوب اجي اجي. اجي اجي. شنو انت لازم مستلم من النسخة الهندية مال النص؟ يابا مكتوب هيك بالنص. انا اجيك للبيت، افتهمني، اجيك للبيت بهدوم مشققه، اول ما ادخل البيت اشوفك على اساس اخوي الكبير واقول لك اجي اجي. ولك مو اجي اجي. اخي اخي، النقاط قمت تلعب بالنقاط، قمت تطشر بكيفك الصفط. اخي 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 اخي، انت كنت مخطوف، خاطفتك العصابة. ايه زين، العصابة هدوك لين تعبوا نفسيا من قد ما يباعون على هاي الخلقة. قالوا لك روح تجي للبيت انا اتلقاك. افتهمي؟ إيه؟ اخي اخي اقول لك انا كنت خارج البيت وجيت شفتك. خوش. ايه هسه خلينا نسويها حتى ليش؟ ما طول الشارع ما فيها حد. إيه؟ هسه انت راح تلقاني. إيه؟ تطب علي. اخي اخي يا شريك الروح. إيه؟ يا فرحة سنيني. الله. ها شنو؟ مو هي وراها صفعك صفعة. مو صفعة، انا قريتها صفقة، صفقة قوية. هاي الله بيناتنا، انا كذب عليك؟ ايش مكتوب؟ الصفعه قوية يعني راشدي، يعني فوق ما كنت مخطوف انه بتضربني راشدي؟ اي مو انت ما سمعت كلامي، انا قايل لك لا تطلع، طلعت يعني فمقهور اني من اللي انكسرت كلامي اضربك راشدي. شوف اقول لك، اذا شغل براشديات انا ما اشتغل، فهمت ولا لا؟ هذا فن تهريج وفن هابط. هابط؟ اي. شحال لو ما انت كلك هابط؟ تعال هابط. راح اكل هبيط هواي احسن لي. تضرب النص شلاق. اليوم مو راجدي، اليوم راح اقضيها وياك شلاليق. سعيد. اي حبيبتي سعاد هو البطل. اي لك انا توسل بي المخرج، قال لي تكونين انت البطلة. قلت له والله افكر، خليني اقرا النص بالاول. يا حبيبتي اكيد نطلع بالتلفزيون، لعد عيني وين نطلع؟ بالثلاجه. شنو؟ والله حبيبتي ما وعدك. لا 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 لا، المخرج قال ما اريد ضيوف. ما يخالف، احاول يعني اساله. شنو؟ شوفي حبيبتي لا تدوخيني، ترى اني باكر وراي قاعدة من الصبح، ال skin مالتي يعني لازم تكون مرتاحة، فلازم انام واشبع نوم على مود الكاميرا. يلا حبيبتي تصبحين على خير. يمه دبري لي فلوس اريد اشتغل. يمه دبري لي فلوس اريد اشتغل، اريد اشتغل ترى انتحر، ترى اقتل روحي. يمه دبري لي فلوس ترى اقتل روحي، ترى انتحر. تنتحر ليش؟ لا الدور مالي ما التمثيل. مو البطولة. روحت قلبي يقول ليش تنتحر حبيبي انت؟ اي حفظت انا شوفيني حفظت. والله يلا يلا اي ابدي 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 يلا 1 2 3 اكشن. يمه دبري لي فلوس ترى انتحر، يمه ترى اقتل روحي، يمه دبري لي فلوس ترى انتحر. لا لا مو هيك، عيد مرتي الثانية حبيبي عيد. غلطت؟ اي يعني مو بهالطريقة هاي، يمه دبري لي فلوس اريد انتحر، لا لا مو تكسر خاطرها. يلا اي هي اللي يكسر خاطرها؟ لا يعني انت بتوسل، مكتوب بتوسل. اي يمه دبري لك بس عيدها. اي يمه دبري لي فلوس ترى انتحر، ترى اقتل روحي بتوسل، يمه دبري لي فلوس ترى انتحر بتوسل. لا لك مو مكاتب لك انه انت بتوسل تتوسل. يعني هيك شوف. يمه دبري لي فلوس هي مو هيك، مو هيك حبيبي انت شوف. هذا النص هيك خليه على جنب هسه. إيه. هي الفكرة مبينة. إيه. قل لها يوم الله يخليك، أنا ابنك الوحيد، لازم توقفين بجانبي، يعني أنا وين أروح؟ أنت أمي، إذا مو أنت توقفين يمي ليش تخلين الغريب يشمت بي؟ ما عندي غيرك يوم الله يخليك. أنا انا ما اريد واقعي. ها هذا شنو مال انت غريب وياي قال لك شو تسوي؟ حبيبي مكتوب بتوسل، تتوسل لها حتى تكسر انا ما اريد اتوسل بامي. ها. ما احبها. زين حبيبي. كيفي؟ ما تكلم. هي اذا اقول لها اعطيني فلوس بالتوسل. شنو بالغصب؟ ما يصير بالغصب، بالتوسل. تعلميني؟ لا، ما- المخرج ما قال. زين حبيبي. منين عرفتي هاي بكيفك؟ زين حبيبي، زين عندي فكرة، ليش ما تخليني امثل وياك البطولة؟ أنا قلت لها صديقتي لا تفشلني فدوى روحي. شوف هاي عبالها التمثيل لعبه، يا هل يجي قام يمثل، هو على التمثيل ليش طاح حظه؟ من هاي السوالف؟ ليش عيني؟ الطارئين. شبينا؟ التمثيل. شبينا عيني؟ ما نعجب لو ما نعجب. ما نعجب. بعدني على كيفك عمي. اخذت لي فرصة من يمك ضجتي. حبيبي. تجيبي النص. الله يخليك الله يخليك. شوفي شوفي طول 300 صفحة. انا وياك انا وياك. سربك حصلت هاي الورقة. بس. ما بتريد تطيري لي اياها. زين حبيبي فدوى اروح لك، خليني اطلع وياك، قول للمخرج. ما ترهم لك الشخصيات. ليش؟ ما ترهم لك، كلنا كبار. كبار. ايه بالخمسين انت بالعشرين مبينة خبلين. صدق. شلون اعطيك شخصية عندنا؟ بالعشرين؟ طبعا. زين حبيبي عرفني على المخرج، خليه يعطيني شخصية حتى لو مشهد. راح اسب المخرج وابوه. ليش حبيبي؟ شبيه؟ حبيبي فدوى اروح لك. ما يصير. ليش؟ اقول لك شخصيات بالخمسين شلون ما ترهم لك؟ واذا بلكي تلقى لك مشهد وياي تطلعين. صدق؟ إيه. يلا. بس ترى صعب التمثيل باختبار. والله يلا اختبرني. قولي حبيبي احبك. يا عود اول ما شطح نطح، شفت لي مشهد رومانسي وبإغراء احبك عشتو. بعد اقول للمخرج بلكي يعطيك هاي معبود تبيع روبه بالعلاوي، هي ترهم لك شيله وعبايه احسن. والله. لك شنو يلتب علي الذبان؟ لك تعال يمه دبري لي فلوس. وغمك تغمك. يمه. شنو سعد؟ ولك صيح على ابوك. ها ها شكو؟ ايدك ايدك ايدك، قول استاذ سعد ايدك، احنا بالسيت فهمت ولا لا؟ ها. الفن ما بيه واسطات. استاذ سعد العفو يابا، العفو استاذ سعد. إيه؟ ما بي واسطات. ما بيه واسطات السيت. ولك انت انقلبت علي كمال الشناوي. شوف يابا المخرج راح يجي ويريد يتصور. إيه؟ فهمت ولا لا؟ عاجبتك الشخصية احفظ واهلا وسهلا. إيه؟ ما عاجبتك قوم انزع هدومك وجيب غيرك. يلا. اي ما عاجبتني. شو قاعدة؟ قوم انزع، قوم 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 قوم. يعني لو مو الدولارات. اخ ابني استاذ حبيبي، يعني شو اقول لعمامك ولخوالك؟ والله عيب عيب. يابا يابا ايش بيك انت؟ ها. بقول لك الفن ما بيه واسطات، بعدين يعاجبك اهلا وسهلا، ما عاجبك نجيب غيرك. زين مكان ما اطلع عنكم خلي اطلع ابوكم. اي مو بكيفنا، مو انا كاتبه للناس، انا كاتبه للناس، بابا الناس كاتبه ولد مؤلف، يعني اذا نتغير بيه راح يشتكي علينا. ولك يا مؤلف، لك هو منو بحال المؤلف؟ بس يعطي الناس ما حد يقلبه. عجيب. شنو انت ما تفتهمني؟ انا استحي اخجل اخجل. حاولك حفظتي؟ هيك؟ هذا منو؟ العفو مو دا ادخل بالشخصية، يعني قصدي حفظتي عمه؟ عمه النوبة عمه. شفت عمه. غير دورك عمو الله يخليك، اذا انت من هسه تتحسس ترى ما راح نقدر نكمل. لا ما إيه؟ تحسس ما تحسس. ما يصير عمو، هذا التمثيل. إيه؟ اكو ناس تمثل مخابير. إيه؟ مجاديه. سعلوة. جدي يمثلون ادوار حيوانات. هسه حتى لو حيوان اقبل، بس مرة. انت تدري هذا قد رادوا الدور؟ لا لا كتلوا نفسهم عليه، الا اقول لك حتى من يعني دول ممثلين عرب رادوا عليه. اقول لك ممثلات اسماء. لا صدق. اقول لك صدق الناس ليش بالفصحى؟ مريد يبيعوا للجزائر. شفت؟ وموريتانيا كاتله نفسها عن مسلسل. يعني الجزائريين راح يشوفوني؟ بس سمعوا بي. اي اولاد الحرام. من اولاد الحرام ولك؟ هو اسم المسلسل. احنا نطلع؟ لا احنا ما نطلع اولاد الحرام. هم مرة وهم اولاد الحرام. لا انت بعدين ماكو الخلفة مالتك. إيه؟ بس بعدين بالنهاية مو راح نحلها، هي اكو مشكلة تصير. اي ما يعرفون ذولا ولد من، يعني احنا ما نعرف احنا ولد من. تيه بس شو شغله طويلة. هسه انا حافظ يا قرة عيني واموت، صح؟ اي بس مو هيك عمو الله يخليك، مو هسه تقولها. لا شنو؟ اريد تحسس اداء، اريد بيها فعل. يعني مو بس جملة وتحكيها، اهم شيء عندي انا بالتمثيل الفعل. دقيقة لك يا نعل يا نعل، يقول فعل ونعل، لك هي جملة يا قرة عيني. لا ورا قرة عيني تقول يا فلذة كبدي وتنجض عينه. منو فلذة كبدي؟ هو هذه هذه فلذة كبدك. باوع ارفض. ليش؟ ارفض، هذا فلذة كبدي طبعا. والله عمو شوف، اول فن هواي يشوفك شغلات طايح حظ. ليش انا مو راح احضنه واقول له يا فرحة سنيني؟ هذا شكون فرحة؟ الله يساعدك يا فرحة سنيني. طبعا المهم تقول يا قرة عيني وراها فلذة كبدي وتنجط لهنا. ماشي، بس المخرج وين؟ بس عمو الله يخليك مو راسا تقولها، اريد اتحسسهم، المتلقي يحس معاناة الاحتضار. لك شو حسس؟ اريد المتلقي يحس معاناة الاحتضار قبل السقوط. يعني شلون؟ اداء هيك. يا لا عمو هيك ما حد راح يشتري المسلسل احتمال. لا شو اقول؟ شو اقول؟ اداء من الداخل. مو يطلع الحكي شلون من الداخل؟ شلون هي هاي حلوة. يعني انه ما احكي؟ لا بس عندنا فوار. ليش؟ ليش؟ ليش انقلبت معدته؟ ايودي سعودي، كتبت الملاحظات؟ نعم استاذ حديد. تابعي لي السكريبت، شوف ايش يحكون ما يحكون. cameraman cue 3 2 1 اكشن. عجور كنتور يا شريك الروح، يا فرحة سنيني. شنو هاي؟ مو اتفقنا منها؟ مو صدق. stop. شنو؟ مو طبيت، مو طبيت، مو روحي وقاعد شو روح يابا، مو هنا اتفقنا. اي صح، جبتها يسرى. يلا نعيد. مو هسه دخولك حبيبتي. استاذ انا رجال. يلا okay، الشخصية. يمنى مو؟ يمنى مو انا ذيك المرة تمرنا قمنا انا فضربته. يلا تصير 3 2 1 اكشن. عنجور كنتور يا شريك الروح، يا فرحة سنيني. ايش بيك؟ منا اولادي. stop. شنو؟ غلطت. بالضربة يعني شنو مدارتها استاذ؟ مو قلت لي بدل الايد بدلتها. من هالصفحه يعني اضربها منها كفخه منها انا الجهة اللي عرفت باليمنى منها. اي يمنتك على خد اليسرى. اي تشبت يعني على هذا الخد. اي خد ها خوش. هاي مالتك. 3 2 1 تشيلها. يلا جهزي. يا اللي يجي قام يمثل. يلا 3 2 1 اكشن. عنجور كنتور يا شريك الروح، يمنى يا فرحة الست. يعني كيفك قدرت تفتشي اولادي؟ ما هذا؟ لقد عملت لكم الشورباء. stop. شنو؟ دخلك اي انثى اريدك. استاذ مو انثى، مو اولادي. استاذ غيره اجيب لكم حبيبه من دكان تخبل. هاي من تمشي تتقلب تقول بشه عندها خواصر ذبح المنطقة كلها تبوع عليها. جيبها. انا اخذ منها بالدين مو على مود الدين. جيبها. دين معجب بيها. لا انثى هاي كم مرة تمشي؟ دخلك اي انثى. صح شوية ميوعه عمو، شوية ميوعه. صح. 3 2 1 اكشن. هذا عباس ما قال action. اضرب اكشن. طب. لا. يا قرة عيني. الأشجار تموت واقفة. تعبت. متى يموت واقعة؟ أدش بسكينة واخلص منه؟ يا سكينة. هاي واقعية، هاي الواقعية اللي دور عليها أنا. دشها بسكينة. مو أحسن؟ دشها. أستاذ هاي على المشهد الثاني. نبدأ بالمشهد الثاني حتى ندشها. إيه. شو تقول؟ إيه. يلا. cut نبدأ المشهد. دشها بسكينة. إيه. دشها. خلنا نخلص. إيه. والله انا على ابوي التمثيل اذا صدق. واقعية. دولارات. ايه دشه بس على كيفك دش. يلا هسه بالمشهد الثاني اسويها. يلا نبدا بالمشهد الثاني. يلا حبيبي من دخولك. يلا روحي للمطبخ من دخولك شو نبدي؟ ما يا قرة عيني؟ ايه لو شو اقول؟ اريد واقعية بالموت. لك بابا يا بسمع كلام، بسمع كلام. يلا 3 2 1. راحت بلاعيبي. هلا وياك. اياد شنو؟ اياد شنو؟ عمو شنو؟ استاذ الله يخليك. تعبت. ها؟ تعبت، كلش تعبت. خلينا ناخذ استراحة. هاي تعبتني، هاي تعبتني كلش تعبتني. انت لازم من تموت تنجطل عمو حيل بالقاع. بالقاع؟ ايه صار. لا شلون؟ بس اقول لك استاذ، جيب لي فد 4 5 اسفنجات على المود راح اشمر نفسي من فوق واقول يا قرة عيني وانجطل. ها؟ اسفنج؟ اي. وقعة واقعية؟ اي. لا لا لا، بصراحة أنا هذا الأثاث كله ما عاجبني. ليش؟ ليش استاذ؟ هذا الأثاث كله ينشال وينزف بالمخزن مال الشركة. ليش؟ ويجي أثاث مال بيت فقير، أو حتى الأثاث مال بيت فقير ماكو. أنا أريد علقة على البيت. الله، مو قلت لكم هي المدرسة الواقعية، يعني القاع الواقعية يسموها. هذول ما اشتغل وياها كان. شوف أنا من أول ما عاجبني هذا الأثاث. أنا لا، من رخصتك أستاذ، يعني أنا قبلت مرة وقبلت هاي، بس مال الأثاث مالي ترى أخاف يتكسر. سعودي أستاذ سعد. مو أقول لك هذا والد من رحم معاناة. إيه صحيح. حبيبي عمو لا تخاف. الولد ذولي محترفين، يا ما شايلين أثاث قبل. بعدين احنا بدنا نشتغل واقع. طبعا انا اتوقع هذا المسلسل راح يسوي شيء. استاذ انا عندي اعتراض. شنو اعتراضك؟ اعتراض انا عندي. شنو؟ لان انا اذا اكو راشديات بالمسلسل انا بطلت، لان راسي راجعني. كتبي تنشال ملاحظة، تنشال الراشديات. خلاص تعال شنو الراشديات وشنو الاثار؟ يا الظاهر هذا المخرج مو من المدرسة الوحشية. صحيح، من المدرسة الاريحيه. هاي طبعا ما قارين عنها انتم، واحنا هم نعاونكم ان شاء الله بالاثاث. يلا اياد سعد، الاثاث انا هذا معتز فيه. لا بالمخزن مال الشركة، مو احنا وياهم. يلا يلا شيل منها، على كيفك ابني، على كيفك ابويا، على مو عربانه اياد، قلت على كيفك، على كيفك ابويا. شيل يلا شيل، يلا بابا، يلا ابويا، يلا. شكوا بالبيت ينشال. شيلوا لوحات، اشياء كلها تنشال. شمع ابني، شمع. انا اريد البيت على كيفك. اي على القاع مصلح، يعني مصلح على القاع. تعال سعودي، تعال ابني، تعال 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 يابا، يلا شيلوا. هاي لك ليش؟ okay ملاحظة، كتبي ملاحظة. هاي مو مع الشال، عوفك من الاساس. انت راجع الحوار. هذا مو خلص النشف هسه. انت اريدك تحافظين على الحوار، الروحية يا حوار، وانا اريدك من الداخل. الاثاث ما عندنا نسوان تحكي ويا زلم، ما تقعدين. لك بابا خلص المشهد. الطبلة، يلا طبله يلا حبايبي، يلا كل الاثاث كله ينشال. بعد شيء ذني لوحات، كل شيء ينشال عنه. صح، بس لا شيء. قلت لك اني بحفظ حوارك. صح، حفظ حوارك. يا قرة عيني وانجطل بالقاع. اي يا قرة عيني اثاثي راح. انا راح اخذك اللقطة من هنا، يعني من توقعين ما راح يبين. صح، راح اخذك ابني. ها سعد، دير بالك وليدي، دير بالك، لك جدك جابها هديه. يلا كل شيء انشال، كل شيء انشال. مثل ما قلت لك حبيبه قلبي، تولع عينك تخبلين وجهك photogenic. انت ترى انا مو احترمك، اصمتك براجدي انسيك الاخراج. عيب ابني، عيب. الكاميرا، دير بالك وليدي، لا تخاف. الكاميرا تحبك حبيبه قلبي. انت فايت بالموضوع. روحي سوي اكل، سوي زلاطه، سوي اشياء بين ما احنا نخلص. سوي لمسه. يا قرة عيني، يا قرة أثاثي. عافية ماما، عافية. هاني خايف. ليش ماما خايفة؟ هي كاميرا قابل بعبع. ماما؟ تقولي لي ماما؟ اي ماما، على مود تدخلين بالدور. باي. أنا خايف على الأثاث، الأثاث راح يتكسر. هذا من الصبح امك شفته معتز بيه. بابا ايش عندي الأثاث؟ مو سعود وأياد راح وياهم. سعود بعدين ليش خايف؟ ذولا ما يديرون بال. زين سعودي وش صار؟ والمخرج وين؟ أنا أقول لك، هو راح وياهم لأن يندل المخزن حتى يعرف شلون يحفظ الأثاث. طمنتي. أياد، شوف المكياج، يخبل. يا ملعون. شو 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 لك بعد المخرج يا هو يا هو. ايش بيك؟ خاش بالشخصية، منطيك شخصية جديدة مو؟ اياد غير يجي المخرج يلا تبكي. يا مخرج. ها المخرج طلع رئيس عصابة. عصابة. لك تمشي، لك انا فلست للناس. وينك يلا؟ وينك؟ يا عوفن الناس ماكو. لك ايش بيك انت دا تهذري؟ مو مخرج. ها طلع رئيس عصابة.